أهلا أهلا، إن شاء الله تكونوا بصحة وعافية وانتوا تشوفوني بفيديو اليوم راح أعمل معكم بانكيك صحي بدون ما أستخدم السكر أو أي نوع من الزيوت، وكمان ما راح نستخدم الدقيق، وبنفس الوقت حيكون القوام جدا طري ولذيذ. وأكيد الوصفة فوائدها والقيمة الغذائية فيها عالية من الألياف والفيتامينات والمعادن. وصفة اليوم تنفع فطور للناس اللي حابة تنزل من وزنها لأنها سعراتها قليلة، وكمان الناس اللي حابة تبدأ يومها بفطور صحي وخفيف. يلا نبدأ بالمقادير. في البداية راح نحتاج لنص موزة، وكل ما كان الموز له مدة عنا بيكون أفضل وبيعطي طعم أحلى للوصفة. ولأن الموز اللي استخدمته كان له فترة عندي وحالاته حتكون ظاهرة، فما داعي لأستخدم أي نوع من المحليات التانية. لكن لو حابين تزيدوا من حالات الوصفة ممكن تستخدموا نص ملعقة عسل أو محلي من ستيفا خالي من السعرات. راح أهرس الموز بالشوكة، ولما يصير القوام ناعم راح أضيف البيضة عليهم وشوية من الفانيلا السائلة، وبعدها نحرك ونتأكد إنه كل المكونات اختلطت كويس. هنضيف عليهم المقادير الجافة. عنا 4 ملاعق من الشوفان المطحون، بشتريه حبة كاملة وبطحنه بالبيت محضرة الطعام، وكمان ملعقة بيكنج باودر. ونحرك كويس ونتأكد إنه ما في أي تكتلات بالخليط. ممكن نضيف في البداية كل المقادير بالخلاط وبس يصير الخليط معنا جاهز. حميت المقلاة، ما راح أضيف فيها أي نوع من الزيت لأنها غير لاصقة، لكن لو المقلاة اللي راح تستخدموها ممكن يلزق فيها البانكيك فالأفضل ندهنها بالزيت قبل ما نضيف الخليط. وبديت أصب البانكيك وأحاول أخلي الشكل دائري بكل قطعة، ولما تطلع الفقاعات بيكون جاهز للقلب. بعد ما أصب الخليط يحتاج من دقيقة لدقيقتين لما تطلع الفقاعات وأقلبه. الوجه الثاني ما بياخد ثواني وبيكون متحمر معنا. كملت كل الكمية وجهزتها بطبق التقديم، ونبدأ نجهز الإضافات اللي راح نضيفها عليها. الإضافات على ذوقكم اللي تحبوه. راح أزينها أنا بشوية من الفواكه، الفراولة والموز، قيمة غذائية أعلى وأكيد طعم ألذ مع البانكيك. ممكن تستخدموا أي نوع فاكهة متوفر عندكم ينفع برضو. ومع شوية عسل وهيك بيكون جهز معنا ألذ طبق صحي مشبع ومرضي، ما في أي نوع من الحرمان، بالعكس ممكن تدمنوه أكتر من البانكيك العادي. قوامه جدا طري ويدوب بالتم بشكل لذيذ. لو هيك صحيتوا عبالكم حاجة حلوة فهاد أكيد بلبي رغبتكم ويشبع لساعات طويلة بعد ما ناكله، وبنكون هيك حافظنا على صحتنا وكمان أخذنا طاقة لنبدأ يومنا بشكل صح. كل مقادير الوصفة حتكون بالوصف بالجرامات وأكيد القيمة الغذائية اللي فيها. وتذكروا دايما إنه اختيارنا لصحتنا بيكون أفضل قرار إلنا. لو عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات لتصلكم كل الوصفات اللذيذة اللي راح نسويها، وأكيد لايك للفيديو. أشوفكم بوصفة جديدة.